ال bon راه عند دقيقه، تشي دوك نعطيك، دوك نعطيك. السلام عليكم خوتي حبابي، bonsoir. ازول ازول ولا نازول حبابي، صوالحكم خواتاتي، راني في ال live. صوالحكم اللي وعدتكم بيهم، قلت لكم غادي ندخلكم des socquettes نبيعهم لكم بال paquet. هاي راني في ال live، راني في ال live. غادي نبيعوا لكم des socquettes بال paquet، بصح غادي نديرها لكم ب prix، غادي نديرها لكم ب prix شغل كي تشري فيها باطل. غادي نبيع لك paquet direct فيها 12 حبه، بصح السومه اللي غادي نديرها لك غادي كون ديري عملية حسابيه تتقام عليك باطل. ما غاديش قد نبيعها بالحبه ونبيعها لك 15 mille، ça y est غادي تتقام عليك باطل. هذه الطويلة اللي راهي دايرة ضجه. كاين هذه البوندا، ال bandeau هذا تاع ال nouveau-né داك الشباب. كاين l'ensemble قطيفة دخل، كاين ensemble محبوب الجماهير. شوف شوف خوتي، انا ها ال quantité اللي نجيبها، ها بالا، ها زوج، ها ثلاثه. ما تقولي ليش ابراهيم وراهي السلعه. انا عندي غاشي كبير بسم الله ما شاء الله يجوا في النهار. دروك انا كي تجي جملة وتبغي تدي 40 حبه من l'ensemble تسمعها باللي 45 mille، انا اش دخلني بين؟ نقول لها لا ما تديش اختي، بكري وروحي دي، بكري وروحي دي. ها ولا دخل à fleurs ودخل ال à rayures، دخل à fleurs ودخل ال à rayures. torchon تاع 3 ب 10 mille عاود وفرناها لكم حشيه، عاود دخلت 3 ب 10,000. دير 3 ب 20 mille في المدينة الجديدة وفي الحوانيت، جبتها لكم ب3 ب 10,000. بسم الله ما شاء الله خوتي، 58 ولايه، 58 ولايه، نديروا لهم التوصيل لاصحاب الجمله. c'est bon. عندك هذه اللي راهي دايرة حاله tendance، هذه التقشيره تاع les couleurs راهي دايرة ضجه. هذه دير الحبة 20 mille، 15 mille. انا غادي نبيعها لك paquet ب 100,000، paquet complet فيها، شوف شحال فيها، فيها وحده، فيها 12، مهم 12، 12 صافي. تتقام عليك قل من 10,000. الطويلة اللي راهي دايرة ضجه، هذه الطويلة اللي تجيك les bagues شغل حتى لل genou، هذه راهي دايرة حاله. مهم تلبس مع الشناقل، تلبس في الدار مع les pyjamas، شابه بزاف. طلعوا لي ال live باش نبداو نورو لكم البضاعة تاع اليوم. اليوم ال live غير تاع الخفيف، des socquettes هكا. هذه في ال midi، مشي الطويلة كاع ومشي القصيرة كاع. دير paquet، paquet complet دير 60,000، فيها 12 وحده. هي ديري عملية حسابيه شوفيها شحال طيح لك، طيح لك باطل 60,000. par exemple هادي paquet complet فيها 12 حبه دير 50,000 في ال midi في القصيره. انايا قلت لك مدينة جديدة صغيره، انا غادي نصغر لك مدينة جديدة في حانوتي. صاي ما تضلي تدوري، ما تضلي تقول لي الراجل يديني نشري التقاشير، ديني نشري الليبه، ديني نشري الكولون، ما كانش من هادي. انا كلشي غادي نوفرها لك في المحل. اروح تشي قدب لي التليفون، قدب لي، اروح تشي. هادي ام اللي تبغي تشري لبوها تدي دعوه الخير، اللي تبغي تشري لراجلها، هادي غادي نديرها لكم ب 40,000، 40 mille. شحال فيها؟ زوج، أربعة، ستة حبات، ست حبات ب 40 mille تتقام عليك. المهم باطل خوتي، ما نبيعش بالحبة، نبيعو بال paquet. معليش خلي الناس تلبس وتدفى وتدعي لنا ربي معاها. تتقام باطل. انايا جبتها les clients 40,000، مانيش غلط، سكتي عليا. هذه الطويلة فيها تاع les couleurs، هذه الطويلة الشابة بزاف اللي راهي tendance، هذه يبغوها les jeunes filles، يبغوها les jeunes hommes، les garçons. هذوك ولادكم اللي يروحوا يقروا. اختي بدلي لها التقشيره، بدلي لها كل يوم تقشيره جديدة عند بوتيك ابراهيم، يوميا اختي يوميا عندها تقشيره جديدة. هذه paquet complet فيها 12 حبه ب 100 mille. ça y est عندك تاع les couleurs اللي راهي tendance، راهي دايرة حاله. هاك شوف هذه كبيرة، بديت لكم بالكبيره وراني هاود. هذه ça y est قلت لكم شحال 40,000، ومن بعد هذه 100,000. اروح تشوف هذه اللي تجي midi دير 70,000 في ال coupé، فيها 12 حبه، 12 حبه كاع les couleurs كاين فيها ال gris souris، gris clair، ال noir، ودي 12 direct وراكي تبدلي بيناتهم. حطيها في الدار 70,000 باطل. هذه حبه دير 15 mille، انت تضربي 70,000، 70,000. divisez ها على 12 حبه وديري حساب شحال طيح لك وشوفيها شحال دير في الحوانيت. راكي غادي تقام لك gratuit، ça y est، غادي تقام لك باطل. c'est bon. تاع البز هادي في ال qualité الشابه، هادي معروفه، la marque سمير معروفه. هادي في الكبيرة 6 8، تلبس 6 8، دير 70,000 ال paquet، ما عادش نبيعو بالحبه، دير 70,000 paquet complet. هادي الصغيرة تاعها كل شيء، ال moyenne تاعها دير قنبيطه، ماشي الصباح بكري حتى مور الوحدة تكون في قنبيطه. ال moyenne تاعها دير 65,000، ال moyenne تاعها دير 65,000، تلبس من 2 ans 4. كبيرة ثاني هادي nouveau-né كاع، هادي في ال qualité الشابة 60,000، ça y est. هادي ça y est 60,000، هادي في ال qualité الشابه. كاين الشاشره وكاين الشيرات، كيما تقيها في الشاشره تقيها في الشيرات، c'est bon. كاين هادي qualité ناقصه شويه، روح شوف منا قدام ليك. هادي qualité شوية ناقصه، هادي شحال درناها؟ ما نشوف، روح شوف صاحبي، والله ما نشوف فيها. bon، هادي تاني فيها 45,000. شوف هادي nouveau-né كاع، nouveau-né nouveau-né 01، دير 45,000 paquet complet. لبسيها كل يوم وحده بنتك ب 45,000. ارواحي دفي بنتك، البرد راه جاي، ما تخليش كرعيها عريانين. 45,000 وادعي لي ربي معاك. كي تستفاد بنتك ادعي لي ربي معاك. 45,000. دعمونا خوتي بال partage باش الناس كاع تستفاد من هاد les promotions اللي راه دايرهم بوتيك ابراهيم. قلت لك مدينة جديدة صغيره، كل يوم نجيب لك جديد، يوميا نجيب لك جديد. 50,000، وهذه الكبيرة 55,000، c'est bon. وكاين الكبيرة كاع 9 12 60,000، 60,000، c'est bon. هذه 9 12. طيب حبايب، زاد هذه تاع الشاشره في القصيره، شاشره وشيرات 50,000، paquet تاع 12 حبه ب 50,000. باطل باطل خوتي، ما تقياش بهاد السومه 50,000. هذه كيفا وطالعه شويه، هاي لا طالعه دير، طالعه دير 60,000، c'est bon. هذه الطالعه ماشي القصيرة كاع، الطالعه فيها les marques بولو، فيها ال simple كيما هكا. اللي تبغي ال simple ملاح، تدير راجلك لولدك، تحطيهم لهم في الدار ويبدلوا، كل يوم يلبسوا وحده يبدلوا. المهم تقشيره تت consomme، زعما تقاشير شي حاجة اللي ما ت consommer هاش. هذه صوالح اللي ت consommer او كل يوم، وكل يوم اللي يكون عندك جديد فيهم. جبتهم لكم بال prix تاع جمله، المهم درتهم لكم ب prix اللي كديري عملية حسابيه تقام لك باطل، c'est bon. ça y est تقاشير، c'est bon. bon، دروك غادي نقزو la femme. هادي ça y est قلنا لهم 70 قصيره، c'est bon، فوتنا كاع. ايه هادي تاع غراوين. هادي شو، عطيني calculatrice، diviser ها باش نعطيهم ال prix. هاتش، صبروا معنا خوتي، دعمونا بال partage. شوفي تما شنو يقولوا لك. ايه شحال هادي؟ شحال؟ 20,000 ياو 20,000. قلت لكم بوتيك ابراهيم مدينة جديدة صغيره، ما تضليش تدوري. ارواح اللي عندها كاش بومبونه سمينه الله يبارك تجي دير هذه ال bandeau شابه بزاف. ال bandeau هذا شباب، كاين les motifs vrai شابين. هذه تقواها عند la caisse، ما عادش نحطوها انا برا، غادي تقواها في la caisse. كبار يديروها في الدار يا ها بالبيجاما وكاع، ها تتكسل extensible. 20,000 20,000 20,000 20,000. هذيك اللي تقول لهم شي تقول لهم الاخرى. هادو les bas collants، ال collant المعروف هذا ملي انا كنت صغير نخدمو فيه، كبير عليا هاد الكولون كبير عليا. المهم 20,000 20,000. سمعي غاية الاسوام تاع بوتيك ابراهيم كي دايرين 20,000. ما تضلي تدوري، ما تضلي تعبي راسك، ما تضلي تعبي في راجلك. ارواحي تلقاي كلشي عند بوتيك ابراهيم باقل اسعار، c'est bon. هاك هذا الكولون اللي فيه la gaine، هذا الكولون اللي فيه la gaine هنا غليظه. البرد راه جاي خوتي، وغادي نجيب لكم السلعة اللي باش تدفي ونربحك الوقت. قلت لك ما تضليش دوري في الحوانيت وتحوسي على هاد السلعه. كلشي راه عند بوتيك ابراهيم، كلشي، ما تقيش غير الحاج والحاجة هنا وصاي. ها في les motifs يتبدلوا ويتكسل يتكسل، ما تامنيش عقلك. هو en même temps ينقان فيه la gaine هنايا شباب بزاف، يدير 40 mille. وهذا simple تاعنا يدير 35 mille، ثلاثة ب 100 mille. هذا اللي جبناه وكمل، c'est bon حبيبي، هذا اللي جبناه وكمل صافي. عندك تاع 35 mille. وعندك قالت لك خاصنا غير ماعين باش ما نزيدوش كاع رقم جديد. ان شاء الله ان شاء الله، علاش لا. هذا 35 mille و 20 mille و 40 mille، 35 mille، 20 mille، 40 mille. ensemble تاعه عاود وفرناها لكم، هاك l'ensemble تاعه عاود دخل. هذا ensemble جبناه وكمل ensemble. هذاك هاك هاي صافي، هاك l'ensemble هذا تاني شباب بزاف، ensemble شباب. راني جايكم ensemble تاع 45 mille، راني جايكم اختي. بكري تقي بكري على السلعة اختي، بكري راهم يجيو صحاب الجملة يدو، حنا بين نقولوا لهم ما نبيعوا لكمش. يا بكروا خواتاتي بكروا، ها دروك شبيه نقول لكم انا، بكروا خويا على السلعة تدي حنبوك. وعاد تجيك اليوم درت ال live ما تجيكش غدوه، تجيك حتى المغد تقول لك وين راهي السلعة اختي. يدو هكا ورانا نعاودو نزيدو نجيبو الموديل، راه كي يكمل نعاود نزيد نجيب منه، راه كي يكمل وراني نوري لك ال quantité، وري لهم الخير الله يبارك. السلعة بالباليت خويا، بالخيشات نجيبو، جيبو ست حبات جوج حبات خوتي، دروك الله غالب. بسم الله ما شاء الله الغاشي راه يجيب، نقول لهم ما تجوش راهم يطلب سومه باطل يشرو. ها l'ensemble تاع 45 mille عاود دخل ارير، عطيني الشباكيه تاعه باش نوري لهم. دخلت ثاني حاجة جديدة اليوم الارير، ها انا كاع les couleurs تاعه 45 mille. ها الموف، ها ال rose، ها ال jaune، ها الروج، ها ال noir، ها ال bleu roi وها ال vert. اللي جا وقاته اليوم كمل رانا عاود دخلنا منه. اختي بكري ما تقولي ليش وين راه l'ensemble، ما تعيليش راسي كيما قال الله. نتوما كاع خواتاتي نحبكم في الله، بصح بكري اختي بكري. ها oui شباب بزاف خوتي شباب، ها يتكسل ال maximum اريور شباب. دخل هذا ثاني واعر نيشان، هذا شافتي في ميزان شحال هذا؟ 4 pièces شحال؟ 100 mille 100 mille 100 mille 100 mille. ها بيه بال bustier تاعه، بالكيمونو تاعه، بالكولون تاعه. عندك كولون تاعك شباب، بيه بال nœud تاعه خويا، بيه بالبابيون تاعه. 100,000 100 mille خويا، 100,000. ها 3 pièces ب 100 mille، bustier collant kimono ب 100 mille. روحي نتحداك دوري وهران تقي هاد السلعة. ها وقلت لك نربحك الوقت، ما تدوري ما تعيي راسك. الكحل saumon noir بال rose، saumon clair grenat. الكمية كاينه خوتي، الكمية كاينه. دروك نتيا وشقاك، نتيا وشطارتك. الكولون في الطويل اللي كات، ها هو وري لهم شي في الطويل هذا، ها هو وري لهم هكا باللي في الطويل، راهم يشوفوا في باللي في الطويل. شحال هذا في الطويل؟ 85,000 صاي. هي دوري وهران دور، دور وهران دور. بيجاما قطيفة الحنينه ديك الشابة، كولون بيها باللي كتاعها ب 85,000. ها contrat على اللي هضر مع الشيرة اختي في لاك contrat عليك سكيلاتشي، تبكينا حنا في المراة هنا الراسه تاع اليهود كاع دخلوا في روحهم. هاك هذيك اللي تخدم في la caisse اختي ماشي برانيه اختي، يعني نقول لك بقريت خليهم، parce que الناس تدخل روحها في واحد الامور. لا اله الا الله محمد رسول الله. صحيح هو قادر المدير تاعه في الشركة يهضر له هضره اللي ما كاش كاع، وكي يجي عندك تا يبغي يلعبها لك هو الاحسن، مش عارف انا الاخلاق كاع تاع سيدي ربي طيحهم عنده هو. تخلونا نهضروا عليه. لا اله الا الله محمد رسول الله. كلشي كولون بيه بالقطيفه تاعه باللي كات تاعه شباب بزاف ب 85. طلعوا لنا ال live خوتي، بارطاجونا ال live، صاي ورينا لهم كلشي. هنا كل شيء c'est bon. تاع colo تاع 35 40 ما وليت. صاي وريتها، صاي وريتها لهم. تقشيره c'est bon، كل شيء bien. غدوه ان شاء الله serviettes 3 ب 10,000. عاودت دخلت les torchons. المهم ال paquet تاع ال serre-têtes غادي نبيع لك paquet complet ب 195,000. C'est bon، 195,000 للحبه، 20,000. ما نقدش نبيع لكم paquet. صحاب الجملة نحسبها لهم 195. صاي خوتي، هادي ب 195. قلت لك ما تضليش تدوري في الحوانيت، ارواحي شري عند بوتيك ابراهيم وروحي. هادي نشوفهم يديروا لها في ال live ب 45,000، عند ابراهيم 40,000، ويزيد يديروا لكم live ينقصوا منها، انا ثاني نزيد نقص منها. مهبول تاع سومه، خدموا باطل، نشرو باطل، نبيعوا باطل. هاك تشم كاين واحد البدعيه، هاك كاين، هاك ارواح ارواح. كاين هذه البدعية تاع les strass خوتي، هاي الكمية اللي كاينه بين ذبحها، باغيين يذبحها، هي عاونوني وبارطاجوا لي. هذه كاع شحال كلشي، شحال هادو، شحال ندير واحد نتفرج عليه يدير في live شي يقول لهم les strass تاوعي خاطش هو يبيعهم غالية، شغل غاليه، يبيعها 160 ولا 150 حاجة كيما. يقول لهم les strass تاوعي شابين على les strass تاع 120,000 و 100,000. يا خوتي ما يكذبوا عليكم، هذه سلعه كاع تاع les ateliers، و les ateliers تاعنا كاع يخدموا كيف كيف في السلعة رخيصه. راني نهضر لك في السلعة على bataille طول طويله. كاين حاجة واه بدعية طويله، وري لهم الطول قداه، وري لهم تحت البدعية طويلة خويا. البدعية كي تكون طويلة صافي la finition ديك الشابه. هنايا غادي نديرو 100,000 و 120,000، صاي 100,000 و 120,000 خلطين les modèles. المهم موديلات غادي تجو تلقوا هنا في السلل تاع 100,000 و تاع 120,000. صاي هاك هادي فراشه par exemple 100,000، هادي 100,000، 100,000. صافي la prochaine fois ما تهفوش الغاشي بالهضره الزايده. قال انا ما نقدش نبيع لكم باطل كيما يبيع بوتيك ابراهيم. هذا ما كان، ما تقولوا لهمش باللي لا les strass تاوعي شابين. هذه سلعه locale، les ateliers يخدموا كاع ب les strass وحدين ويخدموا كاع بقاطفه وحده في الرخيصه. راني نقولها، تقوليش يخدم بال 480، ما يخدمش بال 480 في الرخيصه. ما تشكلش على الغاشي كاع في الهضرة تاعك، اللي يكون عندك الصدق في التجارة تاعك. ما قديتش تبيع ب 120 ب 100,000، قول لهم انا ما نقدش نبيع بديك السومه. حنا نشرو باطل نبيعو باطل، parce que نجيبو la quantité، نجيبو نكثرو في الموديل. الحمد لله. هاي يا خوتي غدوه ان شاء الله تحط لها راسها، اللي بغات تجي تستفاد تجي مرحبا بها، راهي هنايا. ما عليا غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. تقاشير راني جبتهم لكم، les ensembles راني جبنا لكم، البدعيات تاع 110,000 و 95 وتاع الكبارات تاع 75 راهي متوفرة toujours. مرحبا بالجميع. البدعية اللوكس الهمه والشان كاينه تاني خويا، كلشي موجود، كلشي موجود، كلشي موجود. بسم الله ما شاء الله. هذه تاع ال brodé، الفن تاع الفن، هذه فوتون ديك الفيم كاع. اخوتي يا خوتي اللي بيت بكر مرحبا بها، بكري اختي، بكري بكري. انا ال quantité شتيني نوريها لك في ال live، ما ندس عليك والو في ال live، نوري لك شحال راني جايب quantité في السلعة في ال live. المهم هذه تاني بدعية لوكس في الفوتون، الحنينه ديك الشابة، la finition كاع brodé، les strass. هذه تاع l'importation خويا، هذه ماشي تاع les ateliers، هذه درامك تخرجيهم معاك منا. حبابي صلوا على الحبيب، صلوا على الحبيب، وبارطاجوا لي ال live، ودعوا لي ربي معاكم يوفقنا، وكل يوم نجيبوا لكم جديد، وكل يوم سلعه جديدة، وكل يوم live على السلعة جديدة. غدوه ان شاء الله راه عندي قفطان، قفطان live تاع قفطان حوته سيليما تاع الحيط. العرايس نبغيكم غدوه كاع. ابراهيم خويا ما تنسانيش في البيجاما 3 pièces تاع صغار اللي صحاب وا بيجاما تاع صغار 3 pièces مازال ما دخلت. عندي واحد يا ربي خواتاتي اللي جا على ال couverture حشيه وقاها كملت حشيه. الكوفيرطه غدوه نجيب لكم، الكوفيرطه غدوه نجيب لكم les couvertures اللي جاو على ال couverture حشيه وقاوها كملت، غدوه ان شاء الله نجيب لكم les couvertures. حبابي صلوا على الحبيب، صلوا على النبي، تشفع علينا يوم القيامة. رانا قريب 600 بنادم. صلوا على الحبيب ودعوا لخوتنا وحبابنا وكما يقول لك. لاهل غزه، ادعوا لهم كما يقول لك باش ربي. انا كي تجي في اهل غزة ما نعرفش نهضر عليهم parce que حسبي الله ونعم الوكيل. الكلمة اللي نقدر نقولوها كما يقول لك ونجموا نهضروا عليها هي حسبي الله ونعم الوكيل. الله عز وجل اللي قد لهذا الامر اللي راه كاين، parce que الامة العربية راهي كي تشوف وحده تقول لهم مانيش عارف انا، تقول لهم الراجل ما عندكم ما ديروا به، وتقول لهم واحد الهضاير في التيك توك. خصني ندخل des fois التيك توك وتقول لهم par exemple، تقول لهم يا ربي شا تقول لهم تاني، تبين لهم باللي الراجل في هذه الدنيا ما عندكم ما ديروا به، وتزيد تبين لهم حاجة واحدة اخرى. شا تقول لهم؟ ايه باللي بوك لا بغا بوك سمح فيك في صغرك اللي تقعدي تعايري فيه، تعقي العقوق الوالدين حاجة امر كبير. وبالوالدين احسانا، الله عز وجل فاعبدوا الله وبالوالدين احسانا. والله عز وجل في القران يقول لك مورايا انا والديك، لا بغا داروا فيك خويا، لا داروا فيك المنكر. بصح كي تشوف هاد الفئة وكي تدخل عندها تلقى عندها 2 ملايين abonnés، 2 millions متابع، على بالك باللي عقلك يدير erreur. انا des fois راسي نشده، بغيت نتبع المحتوى في التيك توك، راني ندير les vidéos في التيك توك، راني ندخل للتيك توك des fois نشوف، على بالك عقلي يحبس. الله المستعان، الله المستعان، والله العظيم الى راسي يحبس. وعندها 2 ملايين متابع، تهدر في واحد les sujets باللي راجلك، plutôt الراجل ما عندك. هي عايشه عيشه ضنكه هذيك المراه، ربي كما يقول لك يعينها وربي يهديها ان شاء الله، يهديها للطريق المستقيم. بصح انا دخلت لكم في هذا ال sujet، ماشي ال sujet تاعي. رانا كما يقول لك رانا في واحد الوقت هضر عليه النبي صلى الله عليه وسلم. الله يهدينا، الله المستعان، والله ربي يهدينا. قلت لك كي تشوف باللي عندها 2 ملايين متابع بهذاك المحتوى، تفهم المرأة، تدخل المرأة في راسها باللي الراجل ما عندك ما ديري به، وباللي بوك الا سمح فيك عايريه.